هسه هذول وين راحوا؟ غير يجون يعاونوني، يقولون خالنا نروح نعاونه، نشوف ايش محتاج، يجيبون لي مسامير، يجيبون لي عودان مال ماسحه اريد اعلق بها الرايات. ما ادري وين راحوا. والله تعبت من هذول الجهال، لله الكريم هذول ما يتحشمون. خل اروح اشوفهم وين صاروا. هلا هلا، وانا صار لي ساعة انتظركم واقول ذول وين راحوا، وعبالي وين الجهال هناك جاي يتوشعون لو جاي يسوي لكم موكب، وانتم هنا حضرة جنابكم تلعبون وما ادري بوبجي ما ادري شنو. تقوم واحد منكم يساعدني، يروح يجيب لي بسامير، يروح يجيب لي عودان اللي علي به الرايات. يا عيوني، مو باكر تعرفون محرم؟ هذا مو شنو جاي يلعب؟ اي ما تعلق رايات، عود باكر سمح الحط شاد رايات. اي صحيح، من يوم ماكو محرم. هلا وهلا هلا وهلا، عم لسانك تعبر لك عشيره كاملة وترجعها، صدق انت تحكي تشاقي. عمي روح شوف الجهال هاي اصغر من يمك، دقنك هالقدوتهم الواحد ومسوي لهم مواقف وقاعدين يصبون خيام وترتيب كلش حلو. انتم وش بيكم قاضين التليفونات؟ وانت شنو اليوم مو محرم؟ شنو بكيفك؟ ادري مو اليوم محرم، غير واحد يستعد له. اذا انت قاضي التليفون 24 ساعة حتى عيونكم راح تعمل. شوفوا قلت لكم انا راح اجيب عواتين وابو سامير، اذا القاكم على حطتكم ترى اتصرف وياكم غير تصرف، ماشي؟ علاوي احنا يا وين ظلنا على التليفونات كلام خاطر صحيح، مشينا عندنا رايه سوينا موكب. اي يلا مشي. هلا وهلا، وبعد شي لعبه. عمي تنصدق تحكين تشاقه؟ معقولة انتم جهاننا راح تتخبلون لو راح تخبلوني؟ عمي محرم جاينا، دروحوا شوفوا العالم شلون مستعدة، انتم ايش جاي تسوون؟ هذولاك يلعبون بوبجي ما ادري شنو، انتم هنا قاعد تلعبون صفيقات ما شنو، مو تعرفون الملايه اليوم يم جيراننا ايش عجب ما رايحات، وهاي البنات الصغار القتشه كلها رايحة للمواكب ورايحه وي الملايه، ايش عجب انت هنا باقيات؟ ها وحده منكم تفهمني. خالو غير ما عازمتنا يعني نروح بدون عزيمة؟ وليش هي عيني شنو؟ الخدمة للحسين بها عزيمة؟ هاي خدمة للحسين حبيبتي انت بنيتي، هاي خدمة للحسين بدون ما واحد يقلنا احنا المفروض نروح لها ونسعى بيها، زين حتى ينتشر بينا حب الامام الحسين سلام الله عليه، زين بنيتي؟ مو اليوم نروح، خليها باكر احنا نروح. لا حبيبتي شنو باكر؟ من هسه احنا المفروض من يجي محرم للحرام نستعد قبل لا يجينا، زين حبيبتي؟ من هسه تكملن تعوفن اللعبة مالتكن هاي وتروحن ورا الملايه تلطمن تسمع لكن محاضرة تبكلكن شوية حتى الحسين يوفقكن وتنجحن وتبقن طول العمر مرفوعات الراس. يلا حبيباتي خل اشوفكن، يلا توكلن بالله. ها كلام خالص صحيح، يلا شو زهراء خرفان. والله ما ادري بهاي الجهات راح تخبرني، راح يخبروني. يعني انتم الابهات هم انتبه لجهالي، اشوفهم، اعلمهم، اقول لهم هذا الطريق الصحيح، روحوا سووا مواكب، روحوا خدموا. ما اعرف الا وين تبقى وياهم هاي، ما اعرف شو وقت يتعلمون، بس يلا الحمد لله والشكر بالراحة. اذا مو من هسه تدفعهم، يعني شو وقت تدفعهم من يكبرون؟ هذا خالد اعطيني فلوس انا اجيب زيتون والطبي. اي تدلل حبيبي، انا ما انطيك، ليش ما انطيك؟ انا انطيك. تدلل حبيبي، هاك هاي 5000 اشتري بيها زنجير، بعد ايش رايك؟ هاي اعطيني فلوس بعد مسوي موكب. هم مسوي موكب، الله يوفقك خالو حبيبي. لا عاد الكبار ايش فيهم؟ هذول يلعبون بالتليفونات وذنيك ما ادري شو يسوون. هاك حبيبي، هاي للموكب همين 10، اشتروا بيهم مي، وزعوا، شوفوا شنو. الله وياك حبيبي، الله وياك. يوفقك الحسين وينصرك ان شاء الله ويسترك. هذا بعد هالقدوته ومسوي الموكب، وذول الكبار يلعبون ببجي لو ما ادري شنو وذنيك يصفقين. الحمد لله والشكر، هذا بلكي نطفى طاهرة. يا الله. ابو العترة حقيقتنا وطبيعة.